السلام عليكم خوتي، اليوم ما زلنا في سوق مواشي بولاية جلفة. خوتي نتوما عليكم بال partage، بارطاجونا خوتي الفيديو، خوتي بارطاجونا الفيديو، ما تنساوش تصلوا على محمد في التعليقات. اهبط صلي على محمد، لا تكون بخيلا، صلي على محمد في التعليقات وبارطاجي لنا الفيديو. Les j'aime خوتي، ال partage، les j'aime، les partages. ايش ما عطاوك هنا؟ جملة 22. قال لك جملة 22، الله يبارك الله يبارك. وهذوك؟ 19 ونص البيض هذه دي. اه قال 19 ونص، جملة 22، الله يبارك، الله يجيب الصوت. بارطاجونا خوتي الفيديو، partage partage. ياك ما عطاوك؟ ياك باعت، الله يبارك الله يبارك، باعت. هاتي اش مرحبا ياك ما عطاوك؟ طاولي 28. قال لك طاولة 28، بس اصبر شوية، 28 قال لك 28 خوتي 28. بارطاجونا الفيديو، partage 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 partage. طاولة 28. ياك ما عطاوك الخروف هذه؟ قال لك ثلاثة عطاك، الله يبارك، اي ربي يجيب السوق شرف. اسمح لي اسمح لي، قال لك ما عطاوك هنا؟ قال لك 41، الله يبارك الله. قال لك عطاو 41، قال لك عطاو 41 41، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. الله يجيب السوق. ايش ما عطاوك هنا؟ ايش ما عطاوك ابو لحية؟ واش عطنا ابو لحية؟ ايش ما عطاوك هذوك؟ 34 ونص، 34 ونص، الله يبارك. يعطيو 34 ونص. ايش ولا مدون؟ 61 و50 هذو. 61 و50، 61 و50، الله يجيب السوق. 61 و50، الله يهديك. لازم زينين زينين. ان شاء الله. 61 و50، الله يبارك. ياك شنو عطاوك هنا؟ شنو عطاوك؟ قال لك ما عطاوهم هذه؟ ما عطاوش، قال لك قال لك ما عطاوش. خوتي بارطاجوا لنا الفيديو، partage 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 partage. شوفوا هذه شحال ولا هذه كاع 70. 71، الله يبارك فيك. كيعطاو 71، كيعطاو 71. شرف. لا لا، خروفه خروفه. خروفه قال لك، قال لك خروفه، قال لك خروفه، قال لك خروفه. الله يجيب السوق. ايش ما عطوك هنا؟ ها؟ قال لك 47، الله يجيب السوق. قال لك عطوه 47، عطوه 47، عطوه 47، عطوه 47. partage الفيديو partage. ايش ما عطوك خرفات؟ لا لا عدد قدام ودنا الهواء. الله يبارك. يا لا قال لك ما عطوك فيها؟ اشتري قال 200، 11 قال 200. قال لك 11 غير 200، الله يبارك ان شاء الله. 11 غير 200، الله يجيب السوق. 11 غير 200. لك ما عطوك هنا؟ عطاني 5 ونص. قال لك 5 ونص، الله يبارك. 55. 55 تخرجوا يكون 55، الله يجيب السوق ان شاء الله. فيهم واحد. فيهم واحدة خروفة، قال لك 55 في واحدة خروفة، الله يجيب السوق. اش ما عطوك هنا؟ نشوف دوا. اش ما عطوك؟ 58 ونص. قال لك 58 ونص، الله يجيب السوق. 58 ونص، 58 ونص. ايش ما عطوك هنا؟ 27، الله يبارك، الله يجيب السوق. ما تخافش، يوتيوب يوتيوب. ايه غنشوفوا الاسعار برك. بالك تجي شحال عطاوك؟ 85. قال لك 85، الله يبارك الله ما شاء الله. قرطس. والله الله يبارك. طلعني نتحدث يعني ولا آه. قرطة لي. والله والو، انا نسيت نولي كاع الوجه تاع السيد. واش؟ الله يجيب السوق. شحال قلنا عطاو؟ 85. 85. والله الله يبارك، والله الله يبارك، ما شاء الله. شد محمد شد. الله يجيب السوق ان شاء الله. الله يحفظكم. قلت كم عطاوك هنا؟ ربعه. قال لك ربع. وهذا؟ دورة في 7. راهم في 7. الله يبارك، الله يجيب السوق. محمد. الله يجيب السوق ان شاء الله. هذا قلت لك ربع في 7. قلت كم عطاوك هنا؟ كم عطاوك؟ هذه 55. كيف 55. الله يجيب السوق. لك ما عطاوك؟ بربي. يا ربي، الله يبارك، ربي يجيب لك السوق ان شاء الله. ان شاء الله ربي يحفظك. فاكر لك 71. 71 قال لك 71. الله يبارك، انا قلت لك 71. اخويا خلصني، ايه اروح اروح. نخلصك خلصك. اروح اروح هنا، اتني هنا. نخلصك حجي. سموه قلت له وشحال راه؟ ما عليك. عطيتهم 71، عندك راه البيع راه ب 81. قال لك ب 81. ها وذن. هذا البيع بسعر عطي 64. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. قولها لهم، قولها لهم. ما طلعنيش، ما طلعش. ما تخافش وجهك. ما طلعش. والله والله انا طلع من جبدك. لا لا، هضره هضره هضره. هذا 64. 64. الله يبارك، الله يجيب لك السوق. انا هنا. 64. شو عطاوك؟ يا تشوف رمضان. دورة عندي 5 ملايين و50 الف. قال 5 ملايين و50 الف. والله يبارك، 5 ملايين و50 الف، 5 ملايين و50 الف. راك تشوفوا 5 ملايين و50 الف، 5 ملايين و50 الف، 5 ملايين و50 الف. يا رمضان فرنسا قال لك 8%. الله يبارك، قال لك 8%. الله يجيب لك السوق. 8%. ايش في رمضان فيه؟ يتباع في رمضان. في 71. قال لك ربحوا 71. الله يجيب السوق. قال لك 71 ربحوا. ايش في رمضان؟ ايش ما عطاوك؟ نعم. قال لك ما عطاوش، قال لك ما عطاوش. ايش ما عطاوك هنا؟ 65. قال لك 65. الله يبارك، الله يجيب لك السوق. قال لك عطاونا 65. الله يعطيك بولحيا. ايش ما عطاوك يا حجي؟ 70. قال لك 70. الله يجيب لك السوق. 70. الله يبارك، الله يبارك. ايش ما عطاوك هنا؟ 57. 57. الله يبارك، الله يجيب لك السوق. 57. قلت كم عطاوك هنا؟ 55. الله يبارك، الله يجيب السوق ان شاء الله. 55، 55. الله يعاونك. قلت كم عطاوك هنا؟ شنو حجي؟ الله يبارك، الله يجيب السوق. يقطع 66 ونص، يقطع 66 ونص، 66 ونص، 66 ونص. عزوز على دور يا سلام. يكفي انا بدون. هذا من 15. قال لك انا في 15. الله يبارك، الله يجيب السوق. قال لك انا في 15. قال لك شو عطاوك هنا؟ قال لك 26. الله يبارك، قال لك عطاو 26. اسمع حسب ان شاء الله في العيد ان شاء الله. ان شاء الله، الله يجيب السوق. قال لك شو عطاوك هنا؟ 47 مليون. قال لك 47 بينات، 47 بينات. نقانا نقانا. 47. داكشي مليح قناة الشعب الجزائري في اليوتيوب. من اليوتيوب ولا فيسبوك؟ يوتيوب يوتيوب. فيسبوك والو. والو ما نخدموش فيسبوك. نحن قناة الشعب الجزائري. يدك شو عطاوك هنا؟ ها؟ يدفع رمضان. قال الله يبارك الله يجيب السوق. قال 15 15 قال كان في 15. والله يبارك الله يبارك. يدفع رمضان. قال لك تباعوا. والله يبارك. قال لك تباعوا. قال لك تباعوا. السلام عليكم. دفع رمضان. قال لك 65 65 ونص 65 ونص. الله يجيب السوق ان شاء الله. 65 ونص. السلام عليكم. فرح رمضان فاه ها 51. الله يبارك. قال لك 51. قال لك 51. قال لك 51. Partage vidéo خاوتي و les j'aime. Partage vidéo خاوتي و les j'aime. Partage vidéo les j'aime. ربي يحفظك. Partage vidéo les j'aime خاوتي. Partage vidéo les j'aime. فرا منها يتباعوا.